اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس يا أرحم الراحمين. أنت رب المستضعفين وأنت ربي، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجاهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك علي غضب فلا أبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وسلها عليه أمر الدنيا والآخرة، من أن ينزل بي غضبك أو يهل علي سخطك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك.